السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هنا الدار البيضاء، المملكة المغربية الشريفة. ماكرو، ايامات ماكرو الاخوان، خصوصا الناس ديال ولاد الدرب كيعرفوا واش داروا في هذا ماكرو هذا. هنا دابا اصبحت الادارات، هنا كانت هاد البلاصة كاملة كتحرث، كانوا كيحرثوا واحد الناس ريافه صراحه، وكان فيها داك كريمبوش، كان كيجي فيها بزاف جنانات ديال كريمبوش. كنا كنجيو ليهم هنا وكانوا كيشبعونا بواحد ليركاط، ما كانوش كيرحموها معلم. ايوا هنا العرصه اللي كنا كنجيو لها نعقلوا عليها، ديال العناب وديال الرمان، ايام زمان. دابا la colline اصبحت ادارية 100%، الاداره، الناس ديال الادارة والكومبليات، وراه ما عندك اولدي. هادشي اللي ولا دابا هنا، ما كاينه الادارات. فينك ايامات هذا الخرشف البلدي، كان كيتغرس في هذه البلاصة هذه، في هذه البلاصة بالضبط، من هنا حتى لطريق مراكش، في هذه البلاصة هذه. ها ماكرو من الجهة الاخرى. وكان سيدي واحد السيد، شكون اللي عقل على واحد السيد كان هنايا؟ السيد اللي كاينه دابا، فين كاينه هذيك الجرده؟ انا غنوريكم البلاصة دابا هنا، انا نوريكم البلاصة. هذه هي الهبطه ديال سيدي معروف، حنا جايين. وهي ماتش البطاطا هنايا، شكون اللي عقل على البطاطا عاوتاني؟ واش كنا نديرو السليق ديال البطاطا هنايا؟ كانت عندنا فابور، الحمد لله النعم. هنا كان واحد السيد فات الجرده الاخوان، هذا يا الله اللي عاقل يقول لنا السمية ديالو. هاد البلاصة هادي كان واحد السيد، اشنو سميتو؟ واش كانوا كيقولوا ليه؟ يا الاخوان الناس العقلاء. غادي طريق مراكش، القنطرة الجديدة ديال سيدي معروف كما ترون المعلقة بالحبال. هي الفترة الصباحية الان، تقريبا في حدود 12 زوالا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.